الطريق إلى بنيمتير لقد استوقفتنا هذه الأبخرة على رؤوس الأشجار، وكان المشهد وحده شدنا إلى صور لم نجد لها مثيلا في ذاكرتنا. الغابة يتغير لونها بين الحين والحين، بين اليوم واليوم، والفصل والفصل، والإحساس والإحساس. لقد استوقفنا خرير الماء وألف جزئية. بنيمتير قريتان بينهما ضفاف السد. بنيت القرية في الثلاثينات لإيواء الكوادر والعمال الذين سيتولون بناء السد. عادة ما تبنى مثل هذه القرى حسب تصاميم مسبقة، ولأن المنطقة عرفت بمناخها ولأن الأشغال كانت ستطول بنيت لتبقى. أقيم سد بنيمتير على وادي الليل، ودامت أشغال بنائه من سنة 45 و900 وألف إلى سنة 53 و900 وألف. بنيمتير تستمد اسمها من بنمتير، وهو ولي صالح، ليحرف الاسم جزئيا بإضافة المد إلى بن. بنيمتير تبقى مع ذلك قرية ذات عمارة متفردة، وكأنها قطعة من أوروبا الألب حافظت على مشهدها حتى في البناءات الجديدة. القرميد أبيض الجص وشبابيك من الأسود والأحمر وفوهات مدفأة. قرية تطوقها الغابة. بنيمتير من مزاياها أن سدها يغذي العاصمة بالماء الصالح للشراب بعد مروره بمحطة التكرير. كيف لي أن أضيف كلاما إلى صورة هي في حد ذاتها قول بليغ؟ الحياة هنا تمر كالنسيم، مناخها، أناسها، محيطها، كل شيء فيها يدعوك إلى راحة الجسم والعقل. هي للسياحة موطن وليست بموطن، هكذا، ولكنها لراحة البال مثال. بنيمتير لو أردتم طريقها من فرنانة ينعرج إلى اليمين ومنها إلى عين دراهم. بنيمتير أرادت منا وقفة فوقفنا، وصحبي لنتأمل الجزئية أحيانا.